انتهى زمن المعاصي، نحن في زمن استحلال الحرام وإنكار الحلال إنكار. انتهى زمن إقناع الكفار بالإسلام، نحن في زمن إقناع المسلم بإسلامه وسنته. انتهى زمن إقناع المسلمة بحجابها الشرعي، نحن في زمن إقناع المسلمة بأن تستر جسدها فقط. انتهى زمن نهى الذكر عن الآفات، نحن في زمن إقناع الذكر بأن يصبح رجلا ولا يصبح أنثى. نحن في زمن أصبحت العبادة غريبة والإسلام رياء، أما نشر الموبقات والفواحش والتشهير بالمعاصي أمر عادي. هكا نشرب خديجة، سار خديجة أنا كنت نشرب، علاش جالك ديري لي هكذا؟ هو اللي يحبك خديجة. انت يا الحمار يا اللي تقول لك نبغيك ونبكي على جالك ونصار ونطيح ونوضو كاع. يا سمير يهديك ربي، يا سمير يهديك. تخليني نشرب هكا خديجة. وشرب الشرب. أنا يهديك. أنا ندمت اللي ما عشت مع تاع بكري، ندمت ربي اللي ما خلقنيش في وقت بكري. شوفي وين وصلتيني يا خديجة، شوفي. من عجائب الخمر في الجزائر. مش حرام عليك، مش حرام عليك توصليني هكا. Spaghetti italiano. واش بيك؟ واش بيك ولا غسيلي؟ واش بيك؟ Fuck off man, fuck off man. فخورا بأني كبيرا جدا. أنا فخور بنفسي جدا لأني تخطيت أشياء قلت إني مستحيل أتخطاها. donc انت عاقل. حنا معفن، حنا اللي معفن. وتخطيتها ولوحدي، فخور بأني كبير جدا. يا في العقل انت ماكش راجل. عن نفسي لا يهمني رأي أحد. ليك امك، ليك امك بالحيك يا ولد القحبة، ليك امك نادي باباك الكلب يا شياح. ريحة طبون. أكبر غلطة بحياتي شميت ريحة بابي. بابي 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 يا بابي. شنو هذا؟ It's a video. تيك توك. قلوة. قولي لي، قولي لي، قولي. خدعتني. ها؟ خدعتني. خدعتني خدعتني. لا حطني هنا يرحم يمك وكمل. معليش ولا غلطان. شوف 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 البنات يروحوا ويولوا. خلاص خلاص. حطني هنا زاكي. وين نحطك؟ ما تجريش زاكي نقص. سمير في راسه مات هنا خليل، هنا مات خليل. منيك امها غرحنا بالزبي. لا الشيطان زاكي، زاكي تجري، راك تجري. زاكي راك تجري. حطني هنايا. يا الزبي. البنات يروحوا ويولوا. زاكي خويا العزيز. يا زاكي ما كرشي. لا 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 لا. يا زاكي يا يمك يا معليش ما انا كنت نبغيها والله العظيم. معليش يا سمير، يا سمير، يا.